على بركة الله نبداو هذه لا بروميير سيونس بوبليك اون الكترومagnétisme. دونك اغلبيه الشباب اللي حاضرين معنا هنايا من لينسا ديال اكادير. دونك بالنسبه لو بروغرام ديالكم نتوما دراري ديال لينسا داكادير، لو بروميير شابيتر اللي عندكم هما دونك شابيترو، دونك الشابيتر الاولى اللي عندكم هي البروباغاسيون دي زوند électromagnétiques dans le vide. يعني غندويو على les quatre équations de Maxwell اللي عليهم كتبني الالكترومagnétisme كلها. اوكي، يعني باش اننا نفهموا الالكترومagnétisme ولا لي فينومين الكتريك اي مانيتيك اللي كنسميوهم لي فينومين الكترومagnétique، خصني ضروري من هاد لي 4 ايكواسيون. بعدا فاش كندويو على شون الكتريك، شنو هما لي سورس ديال لو شون الكتريك اللي كيكريي لو شون الكتريك؟ فاش كندويو على الشون الكتريك اشنو هو السورس ديالو، المصدر ديالو؟ شي واحد يجاوبني لي سورس ديال لو شون الكتريك؟ شي واحد اكتيفي الميكرو ويجاوبني. شون الكتريك واحد لا شارج بونكت شارج électrique. Elle va créer un champ électrique. اشنو هما les sources ديال le champ magnétique؟ Oui, l'intensité. Le courant électrique. Courant électrique. فاش كندوي على courant électrique automatiquement كندوي على déplacement ديال les charges électriques. فاش كنقول courant électrique كندوي على déplacement ديال les charges électriques, des charges électriques mobiles. اوكي، وهاد لو ديبلاسمون ديال لو شارج الكتريك ترادوي فيزيكمون بواحد الكروندور كتسمى دونسيتي دو شارج جي. la densité de courant G égale la densité volumique fois V, la vitesse ديال لا شارج. اوكي، اولا كاين اللي كيديرها لا سوماسيون، اللي كان عندك واحد ان انسومبل دو شارج، لا سوماسيون سور اي ديال رو اي فوا لا فيتيس في اي. دونك هذه هي دونسيتي الميكرو عفاكم دونسيتي دو كورون. دونك هاد لو شون الكتريك ولا الشون مانيتيك، هاد لو كوبل كامله كيتسمى شون électromagnétique. Donc, les sources de le champ électromagnétique, le couple E et B, ce sont les charges électriques, ok, et les courants électriques. مزيان. Par la suite, كنتو كديروا في الالكتروستاتيك، باش نربط بين هذا الموديول والموديول الاخر، كديروا في الالكتروستاتيك يعني dans le régime statique indépendant du temps. Donc هنايا فاش كنجي ندويو على لي غروندور اللي غنبقاو ندرسوا، بحال مثلا فاش غنقول غو لا دونسيتي دو شارج فوليميك غو elle dépend de m. فاش كنقول m هو l'espace، فاش كنقول m راه l'espace، le vecteur position r qui est égal à om اللي هي x y z. m elle est repérée par x, pardon, m elle est repérée par x y z. Donc elle dépend de l'espace et t. OK, et le vecteur g densité de courant راه هي واحد الفيكتور dépend l'espace ou le temps, le régime dépendant du temps. Donc en général نجي لواحد ليكواسيون اللي هي مهمه بزاف، واحد ليكواسيون مهمه في الالكترومagnétisme كتسمى ايكواسيون دو كونسيرفاسيون دو لا شارج. اوكي، حاولوا انكم تركزوا معايا مزيان في هاد الديمونستراسيون ديالها. ايكواسيون دو كونسيرفاسيون شي واحد يعطيني شي اكزومبل ديال لا كونسيرفاسيون ديال لا شارج، غير انطلاقا من داكشي اللي كنتو قريتو في البكالوريا. ديزاكتيفي الميكرو عافاك الله يرضي عليك، اللي كيطلعوا الشباب الجدادين ديزاكتيفي الميكرو. سي هشام، مريم عافاك ديزاكتيفي لو سون، ميرسي. دونك بحال مثلا في لا رياكسيون شيميك، اشنو كنتو كديروا في لا رياكسيون شيميك؟ لور دون رياكسيون شيميك اشنو كيوقع عندكم؟ لا شارج ولا لا سوم ديال لي شارج ديال لي زيسبيس شيميك est conservé entre bien sûr les réactifs et les produits بين دوك النواتج والمتفاعلات. هذا كونسيرفاسيون ديال لا شارج. اوكي، دونك غنجيو ناخذوا باغ اكزومبل سوا في ديمونستراسيون ديالها، حتى في الديمونستراسيون ديالها غينفعنا باغ لا سويت باش ناخذوا لي تروك ماتيماتيك. سوا في اوكي ان volume chargé délimité، واحد لو volume délimité par une surface fermée S. Par exemple, ناخذ واحد الفوليوم ها هو هذا quelconque V، اوكي، délimité بواحد لا surface S، وناخذ الفيكتور G densité de courant G quelconque G، elle dépend de M et T، elle dépend de l'espace variable de l'espace ou le temps. C'est bon. وهذه هي لا surface، هذا هو الفوليوم V كامل،
وهذه هي لا سيرفاس ديال ليميطون داك الفوليوم كله. ولا بغيت لو فيكتور دي اس كتكون نورمال على لا سيرفاس بحال ما كتكون عموديه على لا سيرفاس. هذه هي الفيكتور دي اس. سي تري بيان. دونك هذا لو فوليوم هذا il est chargé OK à l'intérieur. Donc la charge totale Q de T, elle dépend du temps à l'intérieur. يعني la charge اللي كاينه في هذا l'intérieur ديال الفوليوم هذا varie dans le temps. علاش؟ حيت أنا في الريجيم ديبوندون دو طون. واحد لا غومارك اللي هي مهمه بزاف et on suppose OK que cette variation هاد la variation ديال هاد la charge هادي que cette variation ne peut être attribuée OK qu'à des charges OK qu'à des échanges de charges avec l'extérieur. بحال كيما كتشوف في الثيرموديناميك تيكون عندكم واحد لو سيستيم اوكي وكايشونجي مع لو ميليو اكستيريور. يعني هاد ليشونج بين هاد لو فوليوم والاكستيريور سي بون. بمعنى هاد لو فوليوم هاد لو فوليوم شارجي سي ان سيستيم ايزولي بمعنى ما كاين حتى شي سونتر دو برودكسيون ولا ديسباريسيون ديال لي شارج اون ديفيرون بوين من هاد الفوليوم هذا. دونك c'est-à-dire entre parenthèses donc il n'y a pas OK ou là il n'y a aucun centre OK de production OK نحطوا غير les hypothèses ديالنا ونعاد نحطوا le modèle mathématique ديالنا OK de production ou disparition OK de charge en différents points de V من هذا الفوليوم chargé OK. Donc la densité volumique soit ρ elle dépend de M et T هي la densité OK volumique de charge. Bien à l'intérieur de V à l'intérieur de le volume chargé. C'est bon هاد الجهه هادي راه هي غو توتال فوا لا فيتاس او موين او لا كنديروا لا سوماسيون سور اي ديال غو اي فوا في. هذه هي جي لا دونسيتي دو كورون اللي هي جي اوكي دو ام اي تي. سي تري بيان. اشنو قلنا كيوقع واحد لا فارياسيون دو كوا دو شارج بوندون واحد لانترفال دو طون دي تي. دونك لا فارياسيون نسميها لا فارياسيون OK la variation dq de t OK de la charge à l'intérieur ou l'intérieur OK de V اشنا هي et tel que d de q de t la variation de la charge à l'intérieur ديال le volume à l'intérieur ديال le volume اللي عندي هنايا à l'intérieur ديال le volume هي moins dq échangé. هي اللي دويت عليها قبيلك هنايا على ليشونج ديال لا شارج افيك ليكستيريور. هاد دي كيو اشونجي اوكي نكتب واحد لا كولور اخرى. دونك هاد دي كيو اشونجي اوكي اش ديزينيون اشنو كتعني ديزينيون لا شارج اوكي لا شارج موبيل هي ترانسفير ديال الشارج اوكي OK هي لا شارج موبيل كي traversé هاد لا سيرفاس ديالو
OK, la surface ديال le volume chargé, la surface S et le volume chargé, OK, pendant واحد l'intervalle dt. C'est bon. Donc اشنو غنجيو نكتبوا هنايا؟ donc هاد Q de T, la charge Q de T. C'est bon, Q de T, la charge Q de T. شي واحد يقول لي كيفاش نكتبوا la charge Q de T égale à quoi? donc وقع واحد l'échange في واحد l'intervalle انا في هاد l'instant T, OK, مشيت l'instant T plus D de T. واشنو وقع ليا؟ وقع ليا واحد دونك اشنو عندي هنايا؟ هذه هي Q de T. C'est bien. هذه هي Q de T. ولا الشارج اللي هنايا هي Q de T plus dt. ولكن اشنو عندي؟ واحد دي كيو échangé. OK. هي la charge mobile qui a traversé la surface S pendant هاد la durée dt. هاد l'intervalle dt. يعني مشيت من هاد l'intervalle ديال لو طون T ل T plus dt. اشنو هو لا لارجور ديال هاد l'intervalle هذا؟ هي dt. Donc Q de T la charge totale, conservation de la charge, Q de T égale à Q de T plus dt plus هاد dq échangé. شباب عفاكم واش كلشي فهم هاد لابارتي هادي؟ دونك مزيان. دونك من لهنايا dq échangé égale à quoi dq échangé؟ هي moins Q de T plus dt moins Q de T. et من هاد ليكواسيون هادي امبليك هادي شنو هي الشباب؟ هادي اشنا هي ديال الشباب ماتيماتيكمون فاش كديروا في المات كتقولوا مثلا دي دو اف ايكال ا كوا دي دو اف دي دو اف ايكال ا كوا هي اف دو اكس بلس دي اكس موان اف لي اكس او لا درتوها في المات. دونك دي كيو ايشونجي راه ما هي الا موان دي كيو دو تي. سي تري بيان. شي واحد يذكرنا شنو لانتونسيتي ديال لو كورون؟ فاش كندويو على لانتونسيتي ديال لو كورون، l'intensité du courant I de T à travers la surface. شنو العلاقة بين لو كورون ولا الشارج؟ l'intensité du courant. تحركوا الشباب شي شوية. l'intensité du courant. C'est très bien. sur dt. C'est très bien. اللي هي dq. اشنو dq؟ échanger. راه ماشي échanger sur d de t qui est égal à moins d de q de t sur d de t. C'est très bien. مزيان الشباب. يلا لو كورون ايغال ا كوا لو كورون d'après la magnétostatique. Rappel. اشنو كنتو درتو لو كورون؟ la relation entre le courant et la densité de courant. هي le flux OK à travers la surface délimitant داك الفوليوم ديال la densité G scalaire ds. هذا كيتسمى لو فلو ديال لو فيكتور جي. هذه رابيل كنتو شفتوا باللي لو كورون اوكي مثلا خديتي واحد الكوندكتور سيلندريك باش نزيد نوضح لكم واحد الكوندكتور سيلندريك ها لو كورون توتال كي ترافيرس هاد لا سيرفاس هذه كلها دو غيون كرونتير ديال هاد الكوندكتور سيلندريك والدونسيتي جي هي هذه مثلا سويفون او زد اوكي كتقولوا باللي اي لو كورون اي هو لو فلو ديال جي سكالير دي اس هو لو فلو ديال جي اوكي هذه كانت غير رابيل مزيان اوكي. الا كان عندي مثلا عندي قلنا فوليوم شارجي فوليوميكمون شنو هي لا غولاسيون اونتر كيو لا شارج اي لا دونسيتي دو شارج فوليوميك رو؟ شي واحد يجاوبني شباب؟ هي تريبل انتغرال دو رو اوكي دي في. واش ما عقلتوش على هاد لي غولاسيون هادو دراري؟ سي بون. دونك نجي نرجع لهاد ليكواسيون هادي غتجيني موان اوكي دي في راه انتغرال على سميتو كنانتغري على ليسباس على الفوليوم اوكي الفوليوم اليمونتير. دونك هنايا نقدر ندخل لا ديريفي هنا فاش نقول دي دو كيو سور دي دو تي غتجيني هاد الموا هنايا غتجيني تريبل انتغرال حيت هذه بوحدها اللي كتعلق بلو طون دي ديال غو ام اي تي بارابور ا تي دي في ايغال دوبل انتغرال اوكي اس في جي تي سكالير دي اس. سي تري بيان. كاين واحد تيوريم دو غرين اوستروغادسكي اوكي يقول لك باللي لو فلو دو جي ام تي
ds هذا لو فلو à travers هذه la surface délimitant هذا الفوليوم ما هو كندوز من دوبل انتغرال على لا سيرفاس على الانتغرال على هذا لو فوليوم هذا اوكي هاد جي الفيكتور جي كتولي عندي ديفيرجونس ديال هاد لو فيكتور جي دونسيتي ديال لو كور فوا لو فوليوم دي في هادي من لي كومبليمون ماتيماتيك سي بون ونرجع لهنايا نرجع لهاد ليكواسيون ديالي سي بون ونحط غتجيني موان triple intégrale, la dérivée de ρ m et t par rapport au temps fois d de v égale هذا l'intégral هذا هو triple intégrale g كتولي divergence de g ds كتولي dv هذا دونك كنانتيغري على الفوليوم كنانتيغري على الفوليوم ديزاكتيفي الميكرو عافاك دونك divergence de g égale à quoi من لهنايا égale à moins la dérivée ok moins la dérivée ديال ρ par rapport à t. وما هذه هي إلا l'équation de la conservation de la charge. OK? Donc, divergence de G, elle dépend de M et T, égale plus la dérivée de ρ M par rapport à T égale à 0. هذه هي l'équation qui traduit la conservation de la charge. بمعنى هذه il exprime que la charge totale d'un système isolé داكشي باش قلت لك هنا ان سيستيم ايزولي راه هنا فاش كتبت لكم هنايا اوكي قلت لكم ما كاين حتى شي سونتر دو برودكسيون ديال لا شارج اوكي اون تو بوين من لو فوليوم اوكي فوليوم انيسيالمون شارجي دونك هاد لا شارج توتال ديالو هاد لا ريلاسيون il exprime que la charge totale d'un système isolé est invariant مزيان يعني هاد لا شارج توتال ne peut donc être qu'échanger avec واحد système آخر ياك يعني il n'y a pas de création il n'y a pas d'annulation يعني من هنا كنقولوا بلي لا شارج هي واحد الغروندور فيزيك كونسيرفاتيف يعني لا شارج واحد الغروندور فيزيك كونسيرفاتيف وكما قلت بحال مثلا فاش كندوي على لي رياكسيون شيميك مثلا فاش كندوي على لا رياكسيون شيميك كتكون عندي لا كونسيرفاسيون دو لا شارج اولا مثلا واحد الكوليزيون اونتر لي دوز اتوم لي اتوم ولا لي زيون في واحد الماتيريو اوكي كتكون عندي لا كونسيرفاسيون دو لا شارج دونك شي واحد يقول لي اون ريجيم ستاسيونير كي غتولي هاد ليكواسيون هادي اون ريجيم ستاسيونير اون ريجيم ستاسيونير اشنو كيكون عندي جي نورمالمون جي كي ديبون ام اي تي يعني كتعلق غير لي فاريابل ديسباس فاش كنقول ام راه اكس y زد وغو اوكي ام اي تي راه ما هي الا غو ام يعني غو ال ديبون لي فاريابل ديسباس بمعنى لا ديريفي دو غو بارابور ا تي ايغال ا كوا وي شباب فيقوا شي شويه لا dérivée de ρ par rapport à t égale à quoi égale à 0 donc غتجيك divergence de G égale à 0 اشنا هو الديفيرجونس ديال G par exemple en coordonnées cartésiennes فاش كنقول G راه ما هي الا مثلا Gx suivant Ex plus Jy suivant Ey plus Gz suivant Ez اشنا هو الديفيرجونس دو G هو la dérivée ديال هاد لا كومبوزونت la dérivée de Gx par rapport à X, plus la dérivée de Gy par rapport à Y, plus la dérivée de Gz par rapport à Z. بعد راه الديفيرجونس راه سكالير. اوكي الديفيرجونس راه ما هو الا واحد سكالير. سي بون ماشي بحال الكغاد فاش كنقول الكغاد راه فيكتور. سي بون ندوزو البروباغاسيون ديال لي زوند. اوكي هذه كانت رابيل انتروداكسيون جينيرال نبداو بها. دونك اشنا هي لوند الكترومagnétique ok l'onde électromagnétique ok une onde électromagnétique اشنا هي l'onde électromagnétique ok ما هي الا واحد لو كوبل est un couple اشنو ديال لو champ électrique
et champ magnétique. Le couple E et B, ما هو إلا واحد le champ électrique. L'onde électromagnétique, il y a champ électrique et champ magnétique qui se propage dans l'espace, qui se propage, ok, d'un couple, dans l'espace, yani M, X, Y et Z, et dans le temps, T, ok. Donc, le champ électrique, mais le régime statique, elle dépend des variables d'espace, et elle dépend le temps, ok. Et aussi le champ magnétique B, B, M et T. C'est bon? هاد او بي اشنو هما لي غولاسيون اللي كيخضعوا اش كيتسموا دوك لي غولاسيون لي 4 équations en obéissant aux équations aux 4 équations كيتسمى les équations de Maxwell. C'est très bien. اشنو هما les équations de Maxwell? Divergence de E égale à quoi divergence de E? Égale à quoi divergence de E? Divergence de E, ok. Par la suite, E, c'est-à-dire elle dépend de M et T, égale à quoi? Égale à la charge ρ, ok. Elle dépend de M et T sur epsilon 0. هذه كتسمى la relation, l'équation هذه هي équation de quoi? Maxwell-Gauss. Ok. L'équation الأولى de Maxwell, ok. Gauss. Divergence de B égale à quoi toujours? Divergence de B. 0. B égale à 0. C'est très bien. L'équation de Maxwell Faraday. Donc بالنسبه للتي ديال الاول اللي عندكم التي ديال الاول عند الدراري ديال نصاد اكادير كله مبني على هاد لابليكاسيون ديال هاد لي 4 ايكواسيون دو ماكسويل. سي بيان. اشنا هي ليكواسيون الثالثه؟ غنجيو للروتاسيونيل. الروتاسيونيل دو بي الروتاسيونيل دو او ايغال ا كوا موان لا ديريفي دو بي بارابور ا تي. اش من ليكواسيون هادي؟ ليكواسيون ماكسويل، اوكي. ماكسويل فلو. دونك هاد ليكواسيون il traduit quoi؟ يعني الا كانت واحد لا فارياسيون ولا واحد لوسيلاسيون ديال لو شون مانيتيك كتجينيري ليك واحد لو شون الكتريك. سي بيان. داكشي باش كتشوفوا نتوما مثلا في البيكالا فاش كيكون داك ليمون لا فارياسيون ديال لو شون مانيتيك، اوكي. لا فارياسيون ديال لو شون مانيتيك على واحد لا سيرفاس تيجينيري لك واحد لو كورون الكتريك. اشنا هو الروتاسيونيل دو بي؟ قال لك هو روتاسيونيل دو بي. هاد لي زيكواسيون حاولوا انكم تاخذوهم يكونوا معروفين عندكم، اوكي. قال لك هو égale à mu0 fois G, la densité de courant, ok, plus mu0 epsilon 0, la dérivée de E par rapport au temps. هاد les 4 équations de Maxwell مهمين بزاف لينا في هذا الشابيتر الاول. كلشي في التي الاول غتخدموا بها. سي بون. مثلا قلت لك دون لو فيد، دونك مع اخذ بعين الاعتبار ان توجور mu0 fois epsilon 0 fois c au carré égale à 1. Très bien. D'abord, dans le vide, la propagation dans le vide, ok, en absence de charge et de courant. En présence de la charge volumique ρ et la densité de courant G. Donc, dans le vide, c'est-à-dire en absence de charge et de courant, c'est-à-dire ρ égale à 0 et G égale à 0. ترجع لهنايا، ترجع لهاد ليكواسيون هنايا وتعطي الغو égale à 0. Donc divergence de E اش غيولي égale à 0. Divergence de B toujours elle est nulle. C'est bien. Le rotationnel de E غيبقى هو rotationnel de E égale à moins la dérivée de B par rapport au temps. Rotationnel de B G elle est nulle, غتبقى لك غير mu0 fois epsilon 0 la dérivée de E par rapport au temps. هاد الكونسيكونس هادي les équations de Maxwell dans le vide هما اللي غنخدموا بهم على la propagation d'une onde électromagnétique, OK, ولا واحد l'onde monochromatique plane dans le vide. C'est bien.
دونك كنتو شفتيو لي سينيال اشنو هي سينيال سينوسويدال اوكي الدراري ما عرفتش كنتي كتبنا في ليكرون اوكي سينيال سينوسويدال فاش كتشوف شي سينيال سينوسويدال اس دو تي باغ اكزومبل اس دو تي ايغال ا كوا كتاخدو باغ اكزومبل اس ام l'amplitude fois cosinus ou la sinus oméga t moins phi la phase c'est bon مزيان دونك نجيو لهاد ليكواسيون اللي عندنا هنايا ديال روتاسيونيل دو او اوكي واحد الحاجه مهمه بعدا فاش كيكون عندك الروتاسيونيل ديال الروتاسيونيل سي بون ديال واحد الفيكتور كيما غتكون مثلا او او لا بي سي لا ميم شوز ايغال هي الغراد ديال ديفيرجونس دو او مازال غتشوفوا في لابليكاسيون غادي يبان لكم بلي راه بسيط اوكي موان لابلاسيان فيكتور ديال هاد الفيكتور هادي اللي عندي هنايا سي بون دونك نجيو لهنا بشويه علينا الروتاسيونيل اش كيساوي الروتاسيونيل دو او باش غادي نجي نعوض الروتاسيونيل دو او غنجي نعوض الروتاسيونيل دو او موان لا ديريفي دو بي بارابور او طون موان لا ديريفي دو بي بارابور او طون سي تري بيان اوكي كي تيغال بالنسبه للديفيرجونس دو او ناخذوه دون لو فيد باغ اكزومبل البروباغاسيون دون لو فيد c'est-à-dire ديفيرجونس دو او égale à 0 هي غو sur epsilon 0 تبقى لي موان لابلاسيان دو او دونك الروتاسيونيل شي واحد يذكرني واش الروتاسيونيل دي ديريفي على لو طون ولا على ليسباس شباب فيقوا شي شويه الروتاسيونيل دي ديريفي على لي فاريابل ديسباس ولا على الاخرين على لو طون l'espace, c'est très bien. Donc, on a الحق أنني نخرج هاد لا ديريفي غتجيني موان لا ديريفي بارابور au temps ديال الروتاسيونيل de B. OK? C'est très bien. Qui est égal à moins Laplacien de E. Rotationnel de B égale à quoi rotationnel de B? Rotationnel de B. هي l'équation de Maxwell dans le vide. Il y a mu 0 fois epsilon 0. هاد mu 0 fois epsilon 0 égale à quoi? mu 0 fois epsilon 0. ها هي من لهنايا. Donc mu 0 fois epsilon 0 راه هي 1 sur c au carré. راه هي 1 sur c au carré. شي راه بسيط بزاف. Donc غتعطينا هنا 1 sur c au carré. On a rotationnel de B égale à 1 sur c au carré. La dérivée de E par rapport au temps. OK? C'est bien. Donc هنايا غتجينا هي moins la dérivée par rapport au temps. Rotationnel de B هي 1 sur c au carré. La dérivée de E par rapport au temps est égale moins Laplacien de E. ماشي لو مو هاد لو موان هادي اوكي نجيبوها لهنايا غتجينا لابلاسيان دو او اوكي موان 1 sur c au carré la dérivée seconde de E par rapport au temps est égale à 0 اوكي هاد l'équation هادي vérifiée par le champ électrique et de même حتى l'équation vérifiée par le champ magnétique نفس القضيه نقبطوا الروتاسيونيل روتاسيونيل دو بي وندخلوا عليه بالروتاسيونيل عاوتاني الروت ديال الروت سي بون وغنلقاو باللي لابلاسيان دو بي موان 1 sur c au carré la dérivée carrée de b par rapport à t au carré égale à 0 هادو كيتسموا les deux équations de propagation ديال l'onde électromagnétique حيت فاش قلت لكم l'onde électromagnétique هي الكوبل ديال E et B qui se propage dans le vide
او لا يقدر يعطيك شي ميليو اخر. اوكي، حيت الشابيتر الاولى هي البروباغاسيون دي زوند الكترومagnétiques دون لو فيد، اعتبرنا باللي لو ميليو كونسيديري هو لو فيد. كان شي ميليو اخر راه غتحط لك لي زيكواسيون ديالك، عندك غو، عندك تشوف ميليو واش فيه غو واش فيه جي. اوكي، خدمنا حنا هنا دون لو فيد. هذا عنده واحد سوليسيون بارتيكولير. اوكي، هي لوند الكترومagnétique. اوكي، سينوسويدال. دونك لو شون الكتريك غيتكتب على شكل او زيرو. ركزوا معايا من لهنا، الله يرضي عليكم الشباب. من لهنا غندخلوا لا نوتاسيون كومبلكس وندخلوا عليهم بالروت والديفيرجونس. هنا نديروا لابليكاسيون ديال لي زيكواسيون دو ماكسويل qui est égal à O0 fois cosinus oméga t moins phi. Et de même, B égale à B0 cosinus oméga t moins phi. C'est bien. Donc, هاد les équations هادو، اوكي، هاد السوليسيون هذا في عوض ما نخدموش بهاد السوليسيون اللي هو غيال، غندخلوا بلا نوتاسيون كومبلكس. هادي دخلها اولار في الاول، كندخلها على اساس باش انه يدرس لي سيركوي الكتريك في لو ريجيم التيرناتيف، يعني في لو ريجيم ديبوندون دو طون. لاحظ معايا هادي الا قبطنا وزدنا ليها جي سينوس اوميغا تي موان في، وهادي درنا لها جي سينوس اوميغا تي موان في. شي واحد ياكتيفي الميكرو يقول لي كي غيولي هذا، واش هذا غيال ولا كومبلكس؟ كي غيولي هذا اللي قراو لو كور شباب. دونك هاد كندير لها واحد الباغ من التحت، يعني راه كومبلكس. كندير باغ من التحت يعني راه كومبلكس، نوتاسيون كومبلكس. نتوما ديجا شفتوا باللي اكسبونونسيال اي تيتا ايغالا كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. هاد الجي اللي درت هنا ما هو الا لو نومبر كومبلكس اي كي فيريفي اي او كاري ولا جي او كاري ايغالا موان 1. غير في لا فيزيك داك لو نومبر كومبلكس اي كنعطوه جي باش ما يمشيش لنا مع لو كورون الكتريك اي. دونك هاد او نوتاسيون كومبلكس. اوكي، كندير بار من التحت ايغالا او زيرو. اوكي، اكسبونونسيال في عوض لو نومبر كومبلكس اي كندير جي، عندي اوميغا تي لا بولساسيون موان في الفاز. Et B, de même B, les solutions particulières égale à B0 exponentielle G oméga T moins phi. هادو اللي عطيكم في التي ديال الاول. سي بون. كيفاش غادي نخدم عليهم هادو؟ دابا نجي ندير لابليكاسيون ديال لي زيكواسيون دو ماكسويل. يلا دون لو فيد، divergence de E égale à quoi? Égale à 0. C'est bien. بمعنى دونك لو شون الكتريك راه عنده واحد لا كومبوزونت E de X بعدا. اوكي، divergence égale à 0. E ايغال عنده واحد لا كومبوزونت او دو اكس، عنده او دو ايغريك، عنده او دو زد. حضي راسك هنا الا تغلط. هاد او زيرو هاد او زيرو بدورها ايغال هاد الفيكتور يونيفورم راه عندها او زيرو اكس او زيرو ايغريك او زيرو زد. دونك هادي هي او زيرو، اشنو عندنا؟ او زيرو اكس سي بون اكسبونونسيال جي اوميغا تي موان في. هاد في هادي هي ما هي الا كا واحد لو فيكتور دوند سكالير ار. سي بون. هاد لو فيكتور كا اللي عندنا راه عندها لي كومبوزونت عندها كا اكس كا ايغريك كا زد. نخدموا بلوكا جينيرال. ار لو فيكتور بوزيسيون ار راه عندها اكس ايغريك زد. دونك في اشنا هي في؟ راه كا انديس اكس لا كومبوزونت كا اكس ديال الفيكتور دوند فوا الفاريابل اكس بلس كا انديس ايغريك فوا الفاريابل ايغريك بلس كا انديس زد فوا الفاريابل زد. سي بون. اشنو غتجينا هادي؟ موان كا سكالير ار. هنا عاوتاني عندك او 0 y اكسبونونسيال جي اوميغا تي موان كا سكالير ار، وهنا او 0 زد اكسبونونسيال جي اوميغا تي موان كا سكالير ار. سي بون. دير واش مفهوم لحد الان؟ عافاكم كما كنزربش الشباب؟ عافاكم؟ اكتيفيو الميكرو. Oui, monsieur. لي زوتر شباب Oui, monsieur. راسي وليت غير كنجاوب غير راسي انا. لي زوتر حاولوا تاكتيفيو لي ميكرو حيت ما Oui, كنشوفش. monsieur. Oui, monsieur.
C'est Amine. Oui, monsieur, باين سي تري بيان. ودابا شنو هو الديفيرجونس كما قلت لكم قبيلك؟ ديفيرجونس راه سكالير، كناخذ لي كومبوزونت كنديريفيهم بارابور لي فاريابل ديال لاسباس. ديفيرجونس دو او ايغال 0 علاش؟ نورمالمون غو اي سور ابسيلون 0. اوكي، غو ايغال 0 عندهم لو فيد، il n'y a pas de charge volumique, il n'y a pas de courant. G ايغال 0. دابا بغيت نشوف هاد البروباغاسيون ديال هاد لوند الكترومagnétique هي لو كوبل دو او اي بي، ومازال نوريكم منها واحد شويه واحد السيمولاسيون. اوكي، كيفاش كيوقع هاد البروباغاسيون. دونك ديفيرجونس دو او، شنو هو الديفيرجونس دو او؟ يعني غناخذ لا ديريفي ديال لا كومبوزونت او دو اكس ديال الشون الكتريك بارابور ا اكس. ديزاكتيفي الميكرو عافاك الا اللي عندك شي كيسيون. لا ديريفي de y par rapport à y plus la dérivée de e de z par rapport à z égale à 0. C'est bien. ناخذ par exemple e de x. نبداو بالاولى. يلا. La dérivée de e de x راه بحال كنجاوبوا على ليكزيرسيس الاول في التي دي، راه عطيكم هذوك لي ميم فورم. par rapport à x égale à quoi؟ هي la dérivée par rapport à x ديال اشنو؟ ديال e0x exponentielle g اوميغا تي موان اشنو هي كاسكالير ار كما قلت قبيله؟ ك راه عندها ك اكس ك اي ك زد. ار راه عندها اكس اي زد. دونك موان اشنو موان ك اكس فوا الفاريابل اكس موان ك اي فوا اي موان ك زد فوا زد. يلا شي واحد فيكم هنا اكتيفي الميكرو وجاوبني. او 0 اكس راه يونيفورم، او 0 راه فيكتور يونيفورم، او 0 il est uniforme dans l'espace et dans le temps. يلا شي واحد يجاوبنا شباب. شي واحد ياكتيفي الميكرو يقول لي كنديريفي على اكس. اكس بوحدو لي فاريابل بالنسبه لهاد الديريفي بارسيال. يلا شباب. موان كا. موان كا اكس، موان كا اكس، ولكن نسيتي جي. وي جي. موان جي كا اكس. كا اكس غيبقى لي هاد ليكسبرسيون نفسو او زيرو اكسبونونسيال كدا اللي هو شنو هو؟ هو او اكس. حيت نتوما فاش كديروا مثلا عندك مثلا اكسبونونسيال اف لي اكس بريم، اش كديروا؟ كديروا اف بريم لي اكس اكسبونونسيال اف دو اكس. بسيطه. هذه هي لا ديريفي دو او دو اكس بارابور ا اكس. يلا دو ميم شكون اللي يعطيني باغ انالوجي لا ديريفي دو او يكغيك؟ يلا واحد اخر. لا ديريفي دو او يكغيك بارابور ا يكغيك شنو غتجينا؟ موان جي وي كا يكغيك او يكغيك. يلا لا ديريفي دو او دو زد بارابور ا زد ايغال ا موان جي كا زد سويفون او زد. سي بون. دونك من لهنا هادي اشنو عندنا؟ هادي الديفيرجونس هو لا سوم ديال هادو كلهم. دونك الا جمعت هادو جو في فاكتوريزي باغ جي موان جي فاكتور دو كا اكس، فاكتور دو كا اكس فوا او دو اكس بلس كا اي فوا او اي بلس كا دو زد فوا او دو زد ايغال كوا؟ ايغال زيرو. هذه ليكواسيون دو ماكسويل الاولى. الديفيرجونس دو او ايغال زيرو. كنطبق ليكواسيون دو ماكسويل. دونك اشنو هذا البرودوي هذا اللي عندي كا اكس فوا اكس شنو هو؟ ماشي برودوي سكالير. برودوي سكالير ديال شنو؟ هو موان جي كا سكالير اه. بانت لكم الشباب؟ كا اكس فوا الكومبوزون، كومبوزونت على اي ولا كومبوزونت على زد ايغال كوا؟ ايغال زيرو. دونك من هنا شنو عندك؟ كا سكالير اه ايغال زيرو، يعني كا الي بيربونديكولير على لو شون الكتريك. ها هي لو فيكتور. ديزاكتيفي الميكرو عافاك. ديزاكتيفي الميكرو الله يرضي عليك الا عندك شي كيسيون. سي بون. دونك دو ميم حتى بالنسبه للشو مانيتيك فاش كنقول لك بي حتى هو عنده ميم فورم. بي اون نوتاسيون كومبلكس هو بي زيرو اكسبونونسيال جي اوميغا تي موان كا سكالير ار. راه واخا دير موان جي ولا بليزيور لا ميم شوز غتخرج لك حتى هي باللي ديفيرجونس دو بي ايغال زيرو امبليك كو موان جي كا سكالير بي ايغال زيرو. وغتخرج من هنا شنو؟ باللي كا الي بيربونديكولار على بي. سي بيان. دونك من هنا راه باللي حتى اه الي بيربوند حتى اه راه الي بيربونديكولار على بي. سي بون.
دونك هذه من جهه ليكواسيون ديال ديف طبقناهم ديفيرجونس ها هما لي زيكواسيون ديفيرجونس طبقناهم. اشنو قالنا؟ الروتاسيونيل دو او والروتاسيونيل ديال بي. الدراري شكون هنا اللي ما كيعرفش يحسب الروتاسيونيل؟ شكون ما كيعرفش يحسب الروتاسيونيل؟ نديرو فيه رابيل ولا ندوزوه دراري؟ اوكي اكتيفيو الميكرو. اللي ما كيعرفش يحسب اكتيفي الميكرو باش كل مره ما نشوفش انا في الشات. وي شباب، واش كلشي كيعرف يحسب الروتاسيونيل؟ انا أستاذ ما كنعرفش ليه أستاذ. سي تري بيان. اوكي دونك الروتاسيونيل ديال فيكتور او ايغال، تقدر تقول هو نابلا فيكتوريال او، ونابلا هي لا ديريفي. كتمشي كتحط لا ديريفي بارابور ا اكس، لا ديريفي بارابور ا ايغريك، لا ديريفي بارابور ا زد، برودوي فيكتوريال لي كومبوزونت دو او دو اكس او دو ايغريك او دو زد. لحد الان مزيان. دونك كيفاش كنجي نحسب البرودوي فيكتوريال؟ كنجي كنحط لا كومبوزونت على دو او دو اكس، اوكي، ولا ديتيرمينون موان ديتيرمينون على او ايغريك بلس او دو زد. دونك اشنو كنجي كنحط هنايا؟ انا باغي نخدم على او اكس، كنجي كنشطب على او اكس. اشنو غتبقى ليا؟ لا ديريفي بارابور ا ايغريك، لا ديريفي بارابور ا زد. غتبقى ليا هنا او ايغريك اي او دو زد. سي بيان. هنايا شنو غندير؟ نجي نشطب على هذا وما ننساش هاد لو موان اصليه في الفورمول. لا ديريفي بارابور ا اكس، لا ديريفي بارابور ا زد. هنا غتبقى ليا او دو اكس اي او دو زد، لا كومبوزونت او دو زد. عاوتاني على زد غنجي نشطب على هذا، غتبقى ليا غير هذا ديتيرمينون لا ديريفي بارابور ا اكس، لا ديريفي بارابور ا ايغريك او دو اكس اي او ايغريك. وصافي ديتيرمينون هذا. هاد ديتيرمينون هادي شنو هي؟ هي لا ديريفي ديال لا كومبوزونت او دو زد كديريفيها بارابور ا ايغريك موا هذا فوا هذا موا هذا، موا لا ديريفي دو او ايغريك بارابور ا زد سويفون او اكس، موا لا dérivée de e de z par rapport à x moins la dérivée de e de x par rapport à z. ما تبقى كيبقى غير دي ديريفي بساطين ما فيهم حتى شي حاجه. la dérivée de e de y par rapport à x moins la dérivée de e de x par rapport à y suivant e de z. دونك الا ديفلوبيتي الكالكول ديالك غتلقاه هي موان جي، اوكي، موان جي لو نومبر كومبلكس جي كي جي ما تخاطلكش مع الفيكتور دونسيتي دو كورون K vectoriel E. Donc, هذا هو الروتاسيونيل de E. C'est bien. وحتى إلا جيت الروتاسيونيل de B تحسب الروتاسيونيل de B de même. اوكي غتلقاه هو موان جي، اوكي، موان جي K فيكتور دونت K فيكتوريال B. سي سامبل باش انك تفيريفي. تجي تحسبها لي كومبوزونت E de Z, E de X, E de Y, E de Z. ها هي لو كومبوزونت E de X، ها E de Y، ها E de Z، والديريفي يعني راه بساطين اولا كتعقل عليهم. دونك فاش كتجي كتسمع الديفيرجونس، ديفيرجونس ديالك هي موان جي كا سكالير او. ديفيرجونس ديال بي موان جي كا سكالير بي. تسمع الروتاسيونيل موان جي كا فيكتوريال او. سي بيان اولا تعقل عليهم. حتى انت في ليكزام ما يكفيكش الوقت انك تبقى تحسب هاد لي ديريفي هادو. دونك فين ما يكون عندك هاد الفورم، هاد لا سوليسيون بارتيكولير اللي هو لوند الكترومagnétique ولا لوند مونوكروماتيك بلان اللي هو لا فورم ديال هكذا ونوتاسيون كومبلكس، تعقل على الديفيرجونس والروتاسيون شحال كيخرج لك. متفقين لحد الان الشباب؟ شكون اللي عنده شي كيستيون؟ شكون اللي عنده شي كيستيون عافاكم؟ واش واضح؟ دونك اشنو قلنا على الروتاسيونيل دو او؟ ايغال كوا روتاسيونيل دو او؟ ايغال كوا روتاسيونيل دو او؟ دابا كنطبق لي زيكواسيون دو ماكسويل دون لو فيد. عطيت لا سوليسيون بارتيكولير. اشنا هي دون لو فيد؟ الروتاسيونيل دو او ايغال موان لا ديريفي دو بي بارابور ا تي. دونك نجي نحط هاد ليكواسيون هادي rotationnel de E égale à moins la dérivée de B par rapport à T. Donc, rotationnel de E égale moins la dérivée de B par rapport à T. B égale quoi? Donc, حسبت الروتاسيونيل باقي ليا نحسب la dérivée de B. B, notation complexe, هي B0 exponentielle G oméga T moins phi اللي هي K scalaire R. اوكي؟ K scalaire R راه كتعلقي بلي فاريابل ديسباس. يلاه شي واحد يقول لي شنو هي la dérivée de B par rapport à T.
يلا شي واحد اكتيفي الميكرو شباب، شي واحد ياكتيفي الميكرو ويقول لي شنو هي ديريفي بارابور ها لو طون، هو اللي فين كاين لو طون. وي بالزربه الدراري، بالزربه شي واحد فيكم. هادشي راه سي سامبل، هادشي بحال ديال البروميير اني. وي جي اوميغا بي. اوكي سي تري بيان. انا غنختار شي واحد اخر. كاين هنايا هشام. هشام سي هشام، تقدر تاكتيفي الميكرو ديالك الا باغي. هشام ما كنسمعوكش. دونك هشام ما كيجاوبش. وئام. وئام J oméga B0 exponentielle J oméga P moins 4. تري بيان. يعني جي اوميغا غتنزل لك جي اوميغا هي هادي، وهاد الاكسبرسيون اللي كتعاود كامله هو بي. وجيت تطبق ليكواسيون دو ماكسويل هي موان جي كا فيكتوريال او ايغال موان لا ديريفي. ما تنساش موان لا ديريفي. موان شنو؟ موان جي اوميغا فوا بي. سي بون. دونك من لهنا شنو غتقول لي؟ اوكي، من لهنا راه تقدر تخلي هاد ليكواسيون بحال هكا، او تقول لي من هنا بي ايغال كوا بي اون سامبليفي بار لو نومبر كومبلكس جي باش ما يتختلف لكمش مع لا دونسيتي دو كورون. اش ايغال كوا؟ هي 1 sur اوميغا. اوكي 1 sur اوميغا كا فيكتوريال او. الا سولكم على السميه ديال هذه كتسمى لا ريلاسيون دو ستركتور. اوكي نجي للروتاسيونيل دو بي. الروتاسيونيل دو بي ايغال كوا الروتاسيونيل دو بي. نرجعوا لهنايا ليكواسيون دو ماكسويل. الروتاسيونيل دو بي ايغال دون لو فيد. دونك هذه ليكواسيون الثالثه. ليكواسيون الرابعه كاين 4 ايكواسيون دو ماكسويل. عندنا باللي لو روتاسيونيل de quoi? Le rotationnel de B égale à mu 0 fois epsilon 0 dans le vide. رحيت les courants réels. La dérivée de E par rapport à T. Donc la dérivée de E par rapport à T بحال B égale à quoi? هي G OK fois oméga fois E. فاش قلت لك كتسمع روتاسيونيل هي moins G K vectoriel B égale à quoi? Égale à mu 0 epsilon 0 G oméga fois E. C'est bon? Donc, en résumé, les 4 équations de Maxwell. Donc, l'équation l'oula اللي عندنا هي moins G K scalaire E égale à 0. Donc, l'équation الثانية هي moins G K scalaire B égale à 0. الثالثة قلنا هي moins G OK K vectoriel E égale à moins G oméga fois B. الرابعة dans le vide هي moins G K vectoriel B égale à mu 0 epsilon 0 G fois oméga fois E. Donc, هنايا غنكون حطيت les 4 équations de Maxwell dans le vide ديال داك la solution particulière ديال l'onde monochromatique plane. OK. و par la suite بعد المرات نعطيكم شي exemple. Donc بحال مثلا كنقول لك propagation suivant l'axe OX. اشنا هو لا ديريكسيون دو بروباغاسيون؟ هو لو فيكتور دوند. هاد كا اللي كنت قلت لكم كا لو فيكتور دوند كا هاد المره عندها غير كا اكس سويفون او اكس. هذا هو لا ديريكسيون دو بروباغاسيون ديال لوند. دونك من لهنا غتجيك الفاز اوكي ايغال كا سكالير ار. كا غتجيك كا اكس فوا لا ديستانس اكس. سي بيان. هاد كا اكس هادي لو موديول ديال كا اللي في هاد لو كا مثلا كا اكس اش كيساوي؟ شنو هو العلاقه ديالو بلا لونغور دوند؟ هو دو بي سور لامدا. اوكي lambda en mètre, donc en mètre moins 1, qui est égal à 2pi. Égal à quoi lambda dans le vide? Il y a C fois T la période. OK? 2P sur T, il y a oméga, la pulsation. Oméga sur C. K, il y a oméga sur C. C'est de la relation de dispersion. C'est bon? Donc, on a les équations de Maxwell dans le vide, ولكن مازال ما كملتش. اشنو غنجي نعمل؟ نجي خصني ضروري نجي نلقى لا ريلاسيون دو ديسبيرسيون. كيفاش غنجي نلقى لا ريلاسيون دو ديسبيرسيون؟ اوكي انا غنجي لهنايا. دونك هاد ليكواسيون اللي لقيت عاد دابا
ديال بي قلت لك هاد لا ريلاسيون دو ستركتور كنطلق منها هي لا ريلاسيون دو ستركتور اوكي بي ولا اللي خرجتها من هنايا بحال بي ايغال كوا بي اوكي لا ريلاسيون دو ستركتور بي ايغال ا 1 سور اوميغا اوكي والصراحه شي راه كيتعاود ماشي شي حاجه صعيبه كا فيكتوريال او سي بيان ها بي دونك اش من ليكواسيون هادي خرجناها من ليكواسيون الثالثه ها ليكواسيون الثالثه ونجي نحطوها في ليكواسيون 4 اشنو قلنا في ليكواسيون 4 قلنا في ليكواسيون 4 هي موان جي كا فيكتوريال بي ايغال ا مو زيرو epsilon 0 fois G fois oméga fois E. باش نعوض B moins G K vectoriel B شنو B هو 1 sur oméga K vectoriel E égale à mu 0 epsilon 0 G oméga fois E. متفقين لحد الآن قبضت troisième équation اوكي ديفلوبيت l'équation de Maxwell حطيت troisièmement قبضت B جيت لهنايا خرجت B وعوضته هنايا والو ما عملت سي بون مزيان واحد الحاجه ما نعرفوش باقيين عاقلين على الدوبل برودوي فيكتوريال فاش كنقول لك واحد الفيكتور مثلا 1 الفيكتور 1 برودوي فيكتوريال اوكي برودوي فيكتوريال 2 فيكتوريال 3 باش تعقل عليها كيفاش غنطلق منها كندير 1 3 2 1 3 2 moins 1 2 3 1 3 2 moins 1 2 3 هذا راه برودوي سكالير porté par le vecteur 2 moins ما تنساش le moins 1 scalaire 2 porté par 3 donc 1 2 3 1 3 2 moins 1 2 3 باش تعقل عليها دونك نجيو لهنايا ونطبقوها بشويش دونك هاد 1 moins g اوميغا تخرج على برا moins g اوميغا سي بون نجي لهنايا moins g اوكي اولا جو في سامبليفي بار جي بعد نسيت غتجينا موان 1 سور اوميغا كا فيكتور دونك عندي كا فيكتوريال او ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه اشنو غنجي ندير 1 3 2 دونك كا سكالير او 1 3 porté par 2 porté par k c'est bien moins اشنو 1 2 3 k سكالير k شنو هي k سكالير k هي k au carré porté par un vecteur porté par E égale à quoi égale à mu 0 epsilon 0 oméga fois E شي واحد يجاوبني k سكالير E égale à quoi شي واحد اكتيفي الميكرو اللي متبع معايا الشباب k سكالير E égale à quoi طابخي هاد ليكواسيون هادي k سكالير E égale à 0 لحقاش k il est perpendiculaire à E k سكالير E égale à 0 donc le moins avec le moins est plus اشنو غتبقى لي k fois k هي k au carré donc k au carré sur oméga suivant E égale à mu 0 la perméabilité magnétique de vide epsilon 0 fois oméga fois E donc ça fait E غتمشي مع E اشنو غتبقى ليا k au carré ok égale à quoi égale à mu 0 epsilon 0 هاد اوميغا نديها لهنا نضرب فيها لهنايا غتجيني اوميغا au carré c'est bon donc اولا ممكن نقول باللي k au carré sur oméga au carré égale à quoi égale à mu 0 fois epsilon 0 or اشنو عندنا mu 0 fois epsilon 0 égale à quoi mu 0 fois epsilon 0 égale à 1 sur c au carré donc k sur oméga égale à 1 sur c هذه ما هي كاين d'autres la relation de dispersion d'une onde plane monochromatique donc c'est la relation la question اللي كنجاوبوا عليها قبيله هو اننا développé les équations de Maxwell dans le vide par la suite لقينا la relation de dispersion ok d'une onde plane monochromatique فاش كنقول onde plane monochromatique فيها longueur d'onde وحده اوكي لون واحد dans le vide ok donc en résumé donc فاش قلت لكم بعدا لي بروباغاسيون فاش قلت لك هنايا نرجع لهنايا قلت باللي كا بيربونديكولار على او وكا بيربونديكولار على بي دونك او بي او بيربونديكولار على بي اوكي او perpendiculaire à la B. C'est bien. Donc, en résumé, une onde électromagnétique
comporte à la fois un champ électrique et un champ magnétique oscillant كل واحد كيوسيلي oscillant à la même fréquence فاش جيت حطيت لكم هنا حطيت لكم لا سوليوشن باش نرجع بعدا فاش حطيت لكم لا سوليوشن بارتيكولير هنايا انا ما قلتش لكمش هنا اوميغا 1 اوميغا 2 نو ميم فريكونس اوكي وهاد لي دو شون perpendiculaires l'un par rapport à l'autre ok ou la direction de propagation ok اللي هو كا تيكون perpendiculaire عليهم بجوج انا نوريكم السيمولاسيون اوكي خليكم معايا دونك جو في arrêter هاد لو بارطاج جو في partager de nouveau واش كيبان لكم هاد الاخر je vais voir كتبان لكم هاد ليكرون الشباب عافاكم جاوبوني واش كتبان لكم لا سيمولاسيون شي واحد اكتيفي الميكرو واش كتبان لكم هادي وي مسيو دونك كتلاحظ باللي اللي عندكم هنا اون روج هو لو شون الكتريك اي بيربونديكولار على لو شون مانيتيك اللي هو بالزرق اوكي ولا ديريكسيون دو بروباغاسيون هو اكس اوكي دونك كما قلت لوند الكترومagnétique c'est le couple E et B oscillant à la même fréquence ces deux champs perpendiculaires l'un par rapport à l'autre et se propagent dans le vide par exemple dans le vide ou dans un milieu considéré ok selon la direction perpendiculaire direction orthogonale عليهم بجوج ok وهاد la propagation des ondes électromagnétiques dans le vide s'effectue avec la vitesse ok هي la célérité de la lumière كان عندك شي ميليو اخر يعني راه كتغير ابسيلون ومي ما كيبقاش ايمي زيرو ابسيلون زيرو سي بون ونجي نشوفوا هنايا ما عرفتش كيبان لكم هنايا ولا ما كيبانش الا غيرنا لا فريكونس ولا الا غيرنا لا لونغور دوند سي بون ها فوالا لا فريكونس فوالا جو في ندير هنايا شباب واش كيبان لكم هنا مزيان دونك عندي هنا اوسيلاسيون بيريوديك فوالا واحد لا فريكونس اوكي اشنا هي لا لونغور دوند سي لا ديستانس سيبارون دو كريت اوكي لا لونغور دوند نصغروا لا لونغور هذه باش تعطينا اوكي نقدروا نزيدوا الفريكونس بيان سور راه العلاقه بالفريكونس اللي انفيرسمون بروبورسيونيل لا لونغور دوند voilà la direction de propagation de l'onde plane monochromatique. Ok, je vais partager de nouveau. Donc لحد الآن هنا وصلنا الآخر. سي لور بعد العشرة هذه وثلاثة دقائق. ما عرفتش شكون الدراري اللي كملوا معنا لا سيونس. واش الدراري ديال لي فيستي بني ملال وطونجي ولا غير الدراري ديال انصاد اكادير ما عرفتش خليو لي في الشات عفاكم. دونك واش مفهوم ما كاين حتى شي كيستيون عفاكم ما كاين حتى شي كيستيون واش ما كاين شي كيستيون ناري ندير لونجسترومون مازال غادي نصيفطو لكم ان شاء الله واش كلشي كاين في لو جروب واتساب اوكي واش كلشي كاين اوكي دونك شي واحد فيكم يخلي الاخر يخلي الاخر يخلي لو ليان ديال لو جروب دونك شكون اللي عنده شي كيسيون عافاكم سي بون دونك بالنسبه للالكترومagnétisme راه ديجا هاد لا سيمين بروشين اون فا كومونسي لي كور ديال دوزيام اني اوكي اون الكترومagnétisme en optique physique ok désactiver عفاك ابتسام الميكرو donc en électromagnétisme etc
دونك في لو بروغرام كندير واحد الجروب بحال ما هكذا جروب واتساب فيها شي 25 ليميت ديال 25 بيرسون كاين 25 بيرسون وكنديروا سيونس دو 2 اور حنا دابا خدمنا غير شويه 2 اور بار سيمين اوكي سيونس فيها ساعتين في الاسبوع وكيوصل لكم البي دي اف بحال البي دي اف اللي كنت كنكتب فيه قبيله هاد النوت فاش كنكتب راه كيوصل لكم لونجسترومون دو لا سيونس دونك فوالا راه خلى السي ياسين هنايا الاخر خلى لو لين ديال لو جروب دونك انا نخلي لكم لو نيم واتساب pour plus d'infos et merci et bonne soirée لا عمكم انا خليت لكم لو نيم هنايا اللي باغي ياخذوا حتى نخلي لكم الاخر نخلي لكم لونجسترومون دو لا سيونس اللهم يسر